ترتفع المياه في عاصمته سنوياً لتهدده بالغرق في أي لحظة. يضم أكبر هرم في العالم، ويتناول شعبه الحشرات والزواحف. ويقول سكانه أن نيزكاً ضربه قبل آلاف السنين لتنقرض الديناصورات وتختفي عن الوجود. جار أمريكا المشاغب، والملجأ الأول لتجار السلاح الأمريكيين، أرض الزلازل والبراكين، والبلد الممتع في أمريكا الشمالية. مرحباً، أنت في المكسيك. عثر على أولى البقايا البشرية في المكسيك قبل سنوات، وكانت عبارة عن شرائح من أدوات حجرية، وتم العثور عليها قرب بقايا لموقد نار في وادي المكسيك. ويعود تاريخها اعتمادا على الكربون المشع إلى 21,000 عاما قبل الميلاد. كما عثر على هيكل عظمي لأنثى قدر عمره ب12,000 سنة، ما يوضح حجم قدم المكسيك والشعوب التي عاشت فيه، إذ شهدت أرضها العديد من الحضارات والإمبراطوريات. كان أبرزها حضارة الأزتك القديمة، أو شعب الأزتك الذي يعتبر المؤسس الرئيسي للمكسيك، حيث أطلقوا على أنفسهم اسم مكسيكا، وحكموا لسنوات طويلة تحت غطاء الإمبراطورية حتى أوائل القرن السادس عشر، حيث وصل إرنان كورتيس للأراضي المكسيكية وهو جندي إسباني مغامر. أوكلت له مهمة اكتشاف مناطق جديدة وغزوها مع جيشه، وهو بالتحديد ما فعله، حيث غزا إمبراطورية الأزتك وجلب الإسبان معهم داء الجدري الذي دمر الحياة في أمريكا الوسطى وقتل ملايين الأزتك بعد الغزو، وكان من بينهم الإمبراطور. وبعد ذلك باتت المنطقة جزءاً من الإمبراطورية الإسبانية، وذلك تحت اسم إسبانيا الجديدة. وأعيد بناء بعض المدن منها مكسيكو سيتي، ثم ما لبث أن غير الاستعمار كل شيء في الحياة، إذ تغيرت التقاليد والهوية والعمارة المكسيكية، وظهر جلياً الدور الكبير للاستعمار في ذلك، ما شجع حركات التحرر أكثر على المطالبة بالاستقلال، وهو ما حدث في سبتمبر من العام 1810، حيث أعلن الكاهل ميغيل أيكوستا الاستقلال عن إسبانيا، وذلك بدعم من بعض قيادات الجيش وميليشيات مسلحة أخرى. لكن ميغيل أعدم بعد عام مع عدد من جنوده، واستمرت المحاولات من بعده حتى وقعت معاهدة قرطبة وإعلان استقلال الإمبراطورية المكسيكية عام 1921. شهد عقب ذلك المكسيك العديد من الثورات والاضطرابات، حتى عاش الهدوء الأكبر في أوساط القرن العشرين وصولا لليوم. أمريكا سرقت المكسيك منذ حصوله على الاستقلال. عاش المكسيك توترا مع الولايات المتحدة الأمريكية، ما أدى لاندلاع خلافات متراكمة على مدار عقدين، أبرزها كان خلافا على ترسيم الحدود. وفي النهاية أدت كل تلك التوترات والخلافات لاندلاع الحرب المكسيكية الأمريكية، وذلك عام 1846، والتي استمرت لعامين. وسبق إعلان الحرب عرضاً أمريكياً للمكسيك لشراء العديد من الأراضي مقابل مبالغ مالية محددة، إلا أن الأخيرة رفضت رفضاً قاطعاً. وبفضل القوة الأمريكية الكبيرة نجحت القوات الأمريكية بالدخول إلى مكسيكو سيتي، وتقهقرت القوة المكسيكية سريعاً، ليجد المكسيكيون أنفسهم في النهاية مجبرين على توقيع اتفاقية لوقف الهجوم الأمريكي، وهو ما حدث فعلا، حيث وقعت معاهدة غوادالوبي هيدالفو التي حصلت أمريكا بموجبها على أقاليم كاليفورنيا ونيفادا ويوتا بالكامل، ومعظم أراضي أريزونا ونيو مكسيكو، وأجزاء أخرى من كولورادو ووايومينغ، لتكسب الولايات المتحدة أكثر من 1,360,000 كيلومتر مربع من الأراضي نتيجة الحرب. ووصفها البعض بأنها الجولة التدريبية للأمريكيين قبل الحرب الأهلية الأمريكية التي اندلعت بعد ذلك بسنوات. فقير أم غني؟ دائما ما صورت الأفلام والمسلسلات الغربية المكسيك على أنه بلد فقير يعاني من الفساد والجوع بشكل كبير، مع انتشار تجارة الممنوعات بكل البلاد.
وتحكم العصابات بزمام الأمور بالكامل، وأنه بلد يهرب إليه الملاحقون والمطلوبون للقانون. لكن الواقع داخل المكسيك يقول عكس ذلك، دون أن ينفي كل تلك الوقائع. فعموما البلد يعتبر آمنا ولا يوجد فيه العديد من المشاكل، وتنحصر تجارة الممنوعات على الحدود مع أمريكا، وذلك في عملية تبادل بين الطرفين، حيث تصدر المخدرات من المكسيك نحو أمريكا، فيما يأتي السلاح من أمريكا نحو المكسيك، وذلك من خلال عصابات ومهربين منتشرين على الحدود. وقد تكون تلك هي المشكلة الأكبر للحكومة هناك، فرغم التعاون مع الولايات المتحدة إلا أن عملية ضبط الحدود شبه مستحيلة في ظل وجودها في مناطق متشابكة من حيث القرابات والتضاريس. ورغم ذلك يعتبر المكسيك من أقوى الدول اقتصادياً، إذ أنه توضع في المرتبة 13 على العالم من حيث الاقتصاد، كما يتواجد في مجموعة 20 التي تضم أكبر الاقتصادات في العالم، ويصل ناتجه المحلي إلى تريليون دولار سنوياً. ولكن كيف ذلك؟ يعتبر المكسيك 10 أكبر منتج للنفط في العالم، والذي بدوره يشكل 10% من صادراته سنوياً، كما أنه أكثر دولة منتجة للفضة. ولعل أبرز نقاط تفوقه الاقتصادي هو القطاع الصناعي، إذ يعتبر من الدول الصناعية الكبرى في العالم، ويصنف في المرتبة 6 كأكبر مصنع للإلكترونيات في الكوكب، وتصل صادرات الإلكترونيات إلى 32% من إجمالي الصادرات. كما يتميز في صناعة السيارات في القارة الأمريكية، حيث يضم مصانع أفخم الشركات العالمية، منها BMW ومرسيدس وفورد وتويوتا وغيرها. وتتسابق شركات السيارات دائما لافتتاح مصانعها في المكسيك، وذلك لسببين: الأول هو قربه من الولايات المتحدة الأمريكية، والثاني توفر الأيدي العاملة الرخيصة فيه، إذ يصل عدد السكان فيه إلى 112 مليون نسمة، ما يجعل عملية تشغيل المصانع سهلة للغاية. كما يعتمد المكسيك بشكل كبير على السياحة، حيث يعتبر 10 دولة سياحية في العالم، وذلك كونه 6 دولة تضم آثار وأماكن أثرية، إذ سجل له اليونسكو 32 موقعاً أثرياً فيه، ويصل عدد السياح فيه سنوياً إلى 30 مليون. رغم ذلك يعيش 50% من سكان المكسيك تحت خط الفقر، وذلك بسبب سوء توزيع الثروات في البلاد. سلاح محلي. كونه بلد صناعي قوي، دخل المكسيك منذ سنوات في الصناعات العسكرية، حيث تصل قدراته إلى صناعة أسلحة نووية، لكنه توقف عن صناعتها، وذلك بعد معاهدة مع الولايات المتحدة أبرمها في العام 1968، وتعهد من خلالها باستخدام التكنولوجيا النووية للأغراض السلمية. كما سلم كل اليورانيوم الموجود لديه لواشنطن، واتجه بعد ذلك لصناعة الأسلحة وتسليح جيشه محليا بشكل كبير، وذلك من خلال تصاميم وأسلحة خاصة فيه، حيث تصنع مصانع الدفاع المكسيكية اليوم الطائرات والمركبات وحتى أنظمة الدفاع، وذلك لدعم الجيش في حربه ضد مهربي الممنوعات. إلا أن صادراته من الصناعات العسكرية تعتبر قليلة نوعا ما، بسبب وضعه لخطة تهدف للتسليح المحلي بالكامل مع مرور السنوات. اليوم يتصدر المكسيك الأفلام والمسلسلات بكونه بلدا يمكن وصفه بخارج عن القانون ومنهار اقتصاديا ويعاني الفقر، لكن الأمر لا ينطبق كليا على المكسيك، فهو بلد يصدر النفط والسيارات، ويعتبر من أضخم الاقتصادات في العالم وأكثر البلدان استقطابا للسياح، ليجمع بذلك كل التناقضات في بقعة واحدة، فيما يمكن تسميته بالبلد الغامض في القارة الأمريكية.